من أكتر من 20 سنة ودي القصة معاد إنتاجها 3 مرات ب3 ممثلين مختلفين. لكن الفكرة الأساسية متغيرتش، وهي بتتكلم عن شاب مراهق عادي جدا بيتعرض لعضة عنكبوت ويكتشف إن القوة الحقيقية بيجي معاها مسؤولية أكبر بكتير جدا. Hi, my name is Peter Parker. You don't remember me, but we used to know each other. في الفيديو ده هنمشي مع بيتر باركر من أول ظهور ليه في السينما لغاية آخر جزء اتعرض واللي عامل ضجة كبيرة جدا حاليا، وهو فيلم سبايدر مان براند نيو داي. فاتأكد إنك عامل سبسكرايب في القناة واعمل لايك وشير الحلقة، ويلا بينا نخش في موضوعنا. انا هقسم الفيديو معاكم ده لاربع اجزاء. الجزء الاول منها وهي ثلاثيه سام ريمي، وهنا كانت بدايه الحدوته وبطلها توبي ماجواير. في سنه 2002 اتعرض لنا فيلم سبايدر مان. If somebody told you I was just your average ordinary guy, not a care in the world. وهو بيتكلم عن شاب خجول جدا اسمه بيتر باركر بيتعرض لعضة عنكبوت معدل وراثيا، وفي رحلة من رحلاته المدرسية يبدأ يحس ان عنده قدرات مش طبيعية ناتجة من العضة دي، وبيبدأ يواجه اول اعدائه جرين جوبلين، واللي بيكتشف بيتر باركر بعد كده ان هويته الحقيقية هي نورمان اوزبورن، ابو اقرب صديق ليه هاري اوزبورن. ففيلمنا بيبدا برسم القاعده الاساسيه للسلسله دي، واللي هتفضل ملازمه لشخصيه بيتر باركر لسنين. مع القوه اللي اكتسبها بيتر بتيجي مسؤوليه اكبر، وده بياخدنا لعمل الجزء الثاني من الفيلم، وتيجي سنه 2004 ويتعرض لنا فيلم سبايدر مان 2 علشان يبدا يعرض لنا مخرج السلسله دي سام ريمي ان بيتر باركر اصبح عالق بين شخصيته كبطل خارق وبين حياته الشخصيه كانسان عادي. Where you been? Looking for you all morning. You're late. Always late. You're fired. Look at you, Peter. Your grades have been declining. You always appear exhausted. وبيتر نفسه يبدأ يحس بتقل مش طبيعي من الازدواجية دي. دراسته بتتأثر بشكل مش طبيعي، شغله مش مستقر، علاقته بماري جين بتبعد، وحياته كلها بشكل عام تبدأ تنهار، لدرجة ان بيتر باركر بيفكر انه يسيب حياته كسبايدر مان تماما ويبطل يلبس القناع للأبد. وفي نفس الوقت بيظهر قدامه دكتور اوكتافيوس، العالم اللي كان بيحاول يحقق مصدر طاقة جديد من خلال تجربة اندماج نووي، لكن التجربة بتفشل بشكل كارثي وزوجته بتموت، والأذرع الميكانيكية اللي صنعها بتلتصق بجسمه وتبدأ تأثر على عقله. وطبعا بيتر باركر كان منبهر جدا بأبحاث العالم اوكتافيوس، لأنه كان شايفه عالم بيحاول يعمل حاجة ممكن تفيد البشرية. لكن بعد ما بيتر باركر بيرمي البدلة حياته بتبدأ تتحسن فعلا، دراسته بتتحسن، علاقاته بتتحسن، ويبدأ يحس ان اخيرا قادر انه يعيش لنفسه. لكن بيتر بيكتشف حاجة مهمة جدا، ان هو ممكن يهرب من شخصية سبايدر مان، لكن مش ممكن ابدا ان هو يهرب من احساسه بالمسؤولية. فبيشوف حريق في مبنى وطفل محاصر جوه الحريق ده، وبدون البدلة بيقرر يتدخل فورا وينقذ الطفل. وبعد كلام خالته ماي بيأكد ان الناس محتاجة ابطال، حتى لو الابطال نفسهم مش عايزين المسؤولية دي. وهنا بيتر بيقرر يرجع مرة تاني لبدلة سبايدر مان، مش لانه بيحب يكون بطل خارق، لكن لانه فهم ان القوة اللي عنده بتفرض عليه مسؤولية تجاه الناس. وده ياخدنا للجزء الثالث من القصة. ففي سنة 2007 سام ريمي بينزل لنا بفيلم سبايدر مان 3. The suit. Where'd this come from? The power. Feels good. You lose yourself to it. تلخيص سريع كده للاحداث. بيبدا يظهر كائن غريب اسمه السيمبيوت بيلزق في بدله بيتر باركر، ويبدا يضخم الجانب المظلم الموجود جوه بيتر باركر ذات نفسه. بيتر بيبدا يحس انه اقوى، لكن في نفس الوقت بيبدا يكون اكثر غرورا وعدوانيه وانتقاما. وفي نفس الوقت الفيلم بيفرش لنا شخصيات جديده زي شخصيه فينوم وساند مان، وكل ده بيحصل وسط قصه بتتكلم بشكل كبير عن الغضب والانتقام والغفران. وبعد مرور حوالي 5 سنين من الثلاثيه دي نخش في الجزء الثاني من قصة سبايدر مان، وده الجزء الثاني من الفيديو بتاعنا، واللي اتقدم لنا على فيلمين باسم ذا اميزنج سبايدر مان، وهي اعادة تقديم جديد لشخصية سبايدر مان، وبطلها بيكون اندرو جارفيلد. ففي سنة 2012 بيتم صدور فيلم ذا اميزنج سبايدر مان،
والنسخة دي بتركز اكتر على غموض واختفاء ابو وام بيتر باركر، وبتدخل الرومانسية بشكل اكبر في القصة هنا من خلال علاقة بيتر باركر بجوين سيتسي. وطبعا فيلمنا مش خالي من عنصر الشر، لاننا بنشوف الشر هنا متمثل في دكتور كيرت كونرز، العالم اللي بيتحول لسحلية بعد تجربة علمية هدفها اعادة نمو الاطراف. ففي سنة 2014 بيتم صدور فيلم ذا اميزنج سبايدر مان 2 علشان نشوف بيتر بيواجه واحد من اهم اعداء سبايدر مان وهو الكترو. والكترو ده هو ماكس ديلون، مهندس كهرباء بيشتغل في شركة اوسكور. وفي حادثة بتحصل في المعمل بيتعرض ماكس لصعقة كهربية شديدة جدا، فبيقع في خزان مليان تعابين كهربية، وبيحصل تفاعل غريب جدا بين جسمه وبين الكهرباء فيتحول لشخص قادر على توليد الكهرباء والتحكم فيها. ومش بس كده، احنا كمان بنشوف هاري اوزبورن بيتحول لجرين جوبلين مرة تانية. لكن اهم حاجة في الفيلم كانت علاقته بجوين سيتسي، واللي بتوصل لنهاية مؤثرة جدا. موت جوين كان نقطة تحول كبيرة جدا لشخصية بيتر باركر، وبيخلي السلسلة تدخل في اتجاه مختلف تماما. والنهاية دي كانت واحدة من اهم الاسباب اللي خلتنا ما نشوفش الجزء الثالث من السلسلة، فتقف سلسلة اندرو جارفيلد عند الفيلمين دول. ومن هنا نيجي للجزء الثالث في الفيديو بتاعنا، توم هولاند وعالم مارفل السينمائي. بعد اتفاق شركة سوني ومارفل ستوديوز، سبايدر مان انضم رسميا لعالم مارفل السينمائي، وكانت المرة دي من بطولة توم هولاند. ففي سنة 2016 بنشوف اول ظهور لتوم هولاند في شخصية سبايدر مان في فيلم كابتن امريكا سيفل وور لو انتوا تفتكروا. وبعدها على طول في سنة 2017 بيتقدم لنا اول فيلم منفرد ليه وهو سبايدر مان هوم كومينج. وهنا بنشوف بيتر باركر مازال في مرحلة المراهقة وبيحاول يوازن بين الدراسة وبين حياته كبطل خارق. لكن الاختلاف هنا انه مش لوحده تماما، لانه بيكون تحت اشراف توني ستارك ايرون مان في عالم مارفل السينمائي، كلنا عارفين الموضوع ده. وبنشوف اول مواجهة ليه مع فولتشر. وفولتشر يا صديقي هو ادريان تومز، رجل كان بيشتغل في التخلص في مخلفات التكنولوجيا بعد معارك الافنجر. لكن بعد ما المشروع اتاخد منه بدأ يستخدم التكنولوجيا المتطورة اللي قدر يحصل عليها في صناعة الاسلحة ويبيعها في السوق السوداء. وده اللي بيخلي شخصية تومز مميزة، انه مش شايف نفسه فيلن، هو شايف نفسه رجل بيحاول يحافظ على عيلته ويوفر لهم حياة افضل. ومن احداث هوم كومينج بننتقل لسنة 2019 مع فيلم سبايدر مان فار فروم هوم. والفيلم ده تحديدا بيبدأ بعد احداث فيلم افنجرز اند جيم. وبيتر باركر هنا بيحاول يبعد شوية عن شخصية سبايدر مان ويركز اكتر على حياته الشخصية ودراسته، خصوصا انه لسه خارج من صدمة فقدان توني ستارك. وفي خلال رحلة مدرسية لاوروبا بيظهر شخص غامض جدا اسمه كوينتن بيك، واللي بيقدم نفسه باسم ميستيريو، وبيحكي لبيتر انه جاي من عالم موازي علشان يحذر الارض من كائنات قوية جدا اسمها اليمنتالز. طبعا بيتر باركر بيثق في ميستيريو لانه كان محتاج حد يثق فيه ويقول له ان لسه قادر انه يكون قد المسؤولية، خصوصا بعد وفاة توني ستارك. ولكن بعد ما بيتر باركر بيكتشف الحقيقة ان ميستيريو ده مش بطل اصلا، هو كوينتن بيك زي ما قلت لكم قبل كده، موظف كان شغال قبل كده في شركة ستارك اندستريز، وبيستخدم تكنولوجيا الهولوجرام والدرونز علشان يصنع معارك ووحوش وهمية ويقنع العالم انه بطل خارق. وفي النهاية بيتر بيواجهه وبيكتشف انه اهم حاجة مش انه يبقى نسخة من توني ستارك، لكن انه يثق في نفسه وفي قدراته، وبينجح في هزيمة ميستيريو. ولكن الفيلم ده بينتهي بواحد من اكبر الكليف هانجرز في تاريخ سبايدر مان. ميستيريو قبل موته بيسجل فيديو بيتهم فيه سبايدر مان بالهجوم عليه، وجي جونا جيمسون بينشر الفيديو للعالم وبيكشف هوية سبايدر مان الحقيقية، انه سبايدر مان هو بيتر باركر. ومن هنا نخش على اهم فيلم في افلام سبايدر مان كلها، وهو فيلم سبايدر مان نو واي هوم، واللي اتعرض لنا سنة 2021. وهنا هوية بيتر باركر بتتكشف للعالم كله، فبيلجأ لدكتور سترينج علشان يعمل تعويذة تخلي الناس تنسى ان بيتر باركر هو سبايدر مان، وده اقوى بلوت تويست كان في الفيلم. لكن اثناء تنفيذ التعويذة بيتر بيبدأ يطلب تعديلات عليها، وده بيخلي التعويذة تخرج عن السيطرة وتبدأ تفتح ابواب للمالتيفيرس. وعلشان كده في الفيلم ده احنا شفنا الشخصيات وفيلنز من افلام سبايدر مان القديمة بيرجعوا في فيلم واحد، وده بيخلينا نشوف توبي ماجواير واندرو جارفيلد في نفس الفيلم مع توم هولاند. وفيلمنا بيخلص بتضحية كبيرة جدا من بيتر باركر. بيتر بيوافق ان العالم كله ينساه حتى اقرب الناس ليه علشان ينقذ العالم ويحميهم من الخطر.
وفي النهاية بيبدأ حياته من جديد من غير توني ستارك ومن غير صحابه ومن غير كمان حبيبته ام جي، وبيقرر انه يرجع يعيش لوحده ويكمل مهمته كسبايدر مان. ومن هنا نوصل لاخر جزء في الفيديو بتاعنا واللي هو سبايدر مان براند نيو داي. فيلم سبايدر مان براند نيو داي بيمثل فصل جديد تماما في حياة بيتر باركر، لاننا مش هنشوف بيتر المراهق اللي اتعرفنا عليه في 2017، لكن هنشوف شخصية بدأت تتحمل المسؤولية بشكل كامل ومن غير شبكة الامان اللي كانت موجودة حواليه طول الوقت. وبيتر باركر دلوقتي بقى عايش في عالم محدش قادر يفتكره كشخص، والناس بقت تعرف سبايدر مان بس، وبيفضل يحارب الجرائم في الشوارع، ولكن الناس اللي كان بيحبهم كملوا حياتهم من غيره. لكن تفاصيل الصراع الجديد والتهديد اللي هيواجهه بيتر هي اللي هتحدد شكل المرحلة الجديدة من شخصية سبايدر مان. وكمان بنشوف فرانك كاسل المعروف باسم ذا بانيشر، وفرانك مش بطل خارق ومفيش عنده قدرات خارقة اصلا، ولكن قوته دي جاية من تدريبه العسكري وخبرته القتالية قبل كده في الجيش، وده بيخليه مختلف تماما عن بيتر باركر، لان بيتر بيحاول يوقف الجريمة من غير ما يتحول لمجرم، ولكن فرانك عنده فلسفة مختلفة تماما في التعامل مع المجرمين. ومن هنا بنوصل لمرحلة جديدة تماما في رحلة بيتر باركر. فمن توبي ماجواير لأندرو جارفيلد لتوم هولاند، كل نسخة قدمت لنا بيتر باركر مختلف شوية عن اللي قبله، لكن الجوهر فضل واحد. شاب عادي جدا اكتسب قوة مش عادية، واكتشف ان القوة دي مش هتخليه يعيش حياة اسهل، بالعكس هتحطه قدام مسؤولية أكبر بكتير. من توبي ماجواير اللي اتعلم معنى المسؤولية، لأندرو جارفيلد اللي عرف معنى الفقد، لتوم هولاند اللي خسر كل حاجة تقريبا واضطر يبدأ من الصفر. ومع فيلم سبايدر مان براند نيو داي رحلة بيتر باركر بتدخل فصل جديد تماما. فهل الفصل الجديد ده هيكون مجرد مغامرة جديدة لسبايدر مان، ولا هنشوف أخيرا بيتر باركر بالشكل اللي المفروض نشوفه بعد كل اللي مر بيه؟ وبس كده هنا بكون وصلت لنهاية فيديو النهاردة. فلو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.